Bon, fin de la partie A, غادي la partie numéro 2 la partie B. في الفيديو اللي قبل كنا شفنا لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف اسيكسوي، ودابا غنشوفوا لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف ارتيفيسيال، يعني تراديسيونيل، يعني شي حاجه اللي كيتدخل فيها لوم، يعني ماشي لي بلونط اللي كيديروها، مي لوم لانترفونسيون ديال لوم اللي كدير لينا هاد لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف، هاد لو تيب هذا. دونك في لا ديفينيسيون ديال هاد لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف قالك هي واحد لا فينومين ناتورال كي كومبروند، يعني واحد الحاجه اللي كدار ناتورالمون في لا ناتور، كي كومبروند البوتوراج، الماركوطاج، والكولتور ان فيترو والغريفاج. سيتادير انا مشى شي مره سولنا بروف شي حاجه على شنو هما لي ديفيرون تيب دو بوتوراج ولا دو ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف ارتيفيسيال ولا شي حاجه، راه سي نيسيسير تحط ليه ولا كدير فيهم ولا عطاك لا ديفينيسيون ديالهم. بون احنا غنبداو فيهم. دونك البوتوراج، الماركوطاج، الكولتور ان فيترو كلشي كيعرفها، يعني الكولتور ان فيترو درناها في التي بي ديال اس 5. هو فاش كنشدو شي بلونط وكنعاودو نديرو لا ملتيبليكاسيون فيجيتاتيف، كتاخدو واحد لا بارتي، كديروا واحد لا كوبور، كديروا واحد لونسومونسمون في الميليو دو كولتور، كيعطينا عاوتاني واحد الريجينيراسيون ديال لا بلونط اونتي. داكشي علاش هنايا ما دايرينش فيها، كتبان لكم اون لو سافي ديجا. Ou le greffage, donc le bouturage, elle consiste à couper un fragment et l'enraciner pour avoir un pied entier. C'est-à-dire le bouturage, كتشد واحد لا بلونط كتحيد منها واحد الطرف، غير هذاك الطرف اللي كتاخدو سوا كيكون غاسين ولا كيكون شي بورجون ولا شي حاجه، وكديرو كتعاود تمشي تغرسو بجهه اخرى، غالبا كيكون غاسين وكتغرسو بجهه اخرى، كيعاود يعطينا لا بلونط اونتي، يعني كيعاود يعطينا نفس لا بلونط. فهاد لا بوتوراج كاين باش كيعطيك لا بي اونتي. وقالك هنا في الماركوطاج، يعني الماركوطاج سي لو فيت d'enraciner un branche et le lier avec la plante dans un substrat humide، يعني substance humide. غير لا ديفيرونس بين هاد الجوج هادو، غير هذا كتشدها بشويه واحد البارتيه ديال لا بلونط، كتشدها وكتعاود تنغاسينيها، تعاود تمشي تزرعها ياك. ولكن هاد المره هادي كديرها فواحد لا سبستانس اللي كتكون اوميد، شي حاجه سوا جيليفيي ولا جو سي با شي. المهم غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديالها، وغادي نشوفوا كيفاش هي كتخدم، حيت فيها هي دو تيب. المهم تنوصلوا ليها. الكولتور ان فيترو قلت لكم باننا كنعرفوها. لو غريفاج، الغريفاج راه نورمالمون هو التطعيم، بحال كيف كيديروا البنادم في السبيطار، لا قدر الله كيوقع شي حاجه، كيطيح ليه شي طرف ولا شي حاجه، كيحيدوا ليه شي طرف ديال الجلد من رجليه وكيعاودوا يزرعوه ليه في ديك البلاصه، راه بحال هكا لي بلونط. قال لك سي لينيون، يعني الاتحاد، يعني كتلصق جوج ديال لي فراغمون اونتر او لور كونتاكت، يعني كتشد واحد دو بارتيات، يعني شي بلونط كتحيد منها واحد الطرف كتلصقو في بلونط اخرى، غالبا كيكون لو غريفون و لو بورت غريف. ملي غنوصلو للغريفاج، حيت مازال غنكمل هادشي، ملي غنوصلو للغريفاج غتفهموا على اش كندوي. بون قالك الريزولتا ديال هاد البوتوراج والماركوطاج والكولتور ان فيترو والغريفاج، قالك هو لا بروباغاسيون دو ليسبيس، يعني tu assures la continuité ديال هذاك ليسبيس باش كيبقى، و la conservation يعني كتحافظ عليه، و l'accélération de la production، يعني لا برودكسيون ديالك كتولي اكسيليري سورتو في الكولتور ان فيترو، كيف دارت معنا مسيو ديرها في البيوتكنولوجي فيجيتال. بون غنبداو بوحده بوحده. دونك هنا في البوتوراج قال لك سي لا ريجينيراسيون دون بلونط اونتيي par la formation des racines. Donc la plante باش تعاود تولي اونتيي، يعني كتبدا بلا فورماسيون ديال لي راسين، حيت لي راسين هما لو ليو دابسوربسيون ديال لي سيل مينيرو وداكشي كامل، حيت ما يمكنش لك تشد لا تيج ما كيديرش لابسوربسيون، يعني لا راسين هو اللي كيكون ريسبونسابل. وبالنسبه لي في كيديروا غير لا فوتوسينثيز. دونك غالبا كتبدا لا بلونط كتصايب لينا لي راسين هما الاولين، سا ديبون على لا كونتيتي دوكسين اللي كيكون عندها في التيج، يعني الا عقلتو على الكور ديال اس 5 اللي قراكم بالضبط. بي ابخي ملي كيبداو لي راسين كيوقعوا، ملي لي راسين كديروا لا بروبوغاسيون ديالهم في لو كيبداو لا فورماسيون ديال لي بوتي فوي لي لامب باش كيديروا لا فوتوسينثيز، وهكا لا بلونط كتولي كترجع لينا عادي. دونك هاد القضيه هادي ديال لا ريجينيراسيون ديال لا بلونط اونتي كتعتمد على دو شوز، دو كريتير: لا توتيبوتونس لا توتيبوتونس ولا دي ديفيرونسياسيون. لا توتيبوتونس c'est-à-dire كتعطيك واحد كتكون هاد لا توتيبوتونس كتكون نورمالمون عند لي سيلول هيومان، يعني لي سيلول ريبرودكتريس ديالنا، لي سبيرماتوزويد و لي زوفول، وفاش كيديروا لينيون ديالهم كيعطيو سيلول توتيبوتونس.
potence يعني واحد لا سيلول كابابل دو سو ديفيزي بور دوني ان انديفيدو. راه بحال هكا لي بلونط عاوتاني كتكون واحد لا سيلول ماتور اللي كتمشي كدير لي ديفيزيون ديالها، وهذوك لي ديفيزيون كيعطيو لي تيسيو، ولي تيسيو كيعطيو لي زورغان ديالها. لي زورغان غالبا كتكون سوا تيج فوي ولا راسين. بوي ابخي عندنا لا ديفيرونسياسيون. لا ديفيرونسياسيون هو العكس ديال لا ديفيرونسياسيون. يعني لا ديفيرونسياسيون شنو كتكون؟ بلاش لا ديفيرونسياسيون كتكون عندك واحد لا سيلول نورمال ملي كدير لا ديفيرونسياسيون اش كتعطيك؟ كتعطيك واحد لا سيلول سبيسياليزي. هاد لا سيلول سبيسياليزي سوا كتكون في ليبيديرم ولا بارونشيم كولونشيم سكليرونشيم، المهم كيكون عندها واحد لو رول. على العكس هنا في الاول كانت غير سيلول نورمال ياك، هنا ولات سيلول سبيسياليزي. دابا لا ديفيرونسياسيون هي لا روتور على ليتا انيسيال، يعني هذيك لا سيلول سو ديباراس دو سا باروا ولا جو سي با على حساب السبيسياليزاسيون ديالها وكترجع لا سيلول نورمال ديالها. هذه هي لا ديفيرونسياسيون. دونك هنا هادشي اللي عندنا في لا بوتوراج. لو بوتوراج وي بور لو مومون غنشوفوا البوتوراج، غنشوفوا لو ماركوتاج وغنشوفوا لو غريفاج. الكولتور مي فيترو راه ما ديطاياهاش البروف، حيت شي حاجه اللي قريناها وعاودناها بليزيور فوا. دونك البوتوراج فيه بعدا قلنا بانه لا بلونت شنو كتبدا دير؟ كدير لنا لا فورماسيون دي راسين ادفونتيف. هنا حطيت لكم غير لي تيتر باش ما نطولش عليكم في لا فيديو. الا مشيتو شفتو في الريزومي اللي لحت لكم في الجروب وشفتو الريزومي شفتو الكور ديال البروف، راه ما فيهاش شي ديتاي ولا شي حاجه، راه داكشي عادي. ها انت ولا ها نتوما بالنسبه لا فورماسيون دي راسين ادفونتيف قلنا بان لا بلونت خاصها باش تبدا لا نيوتريسيون ديالها خاصها تبدا تصايب لي راسين ديالها. حيت لا بدات لا تيج كيكون هو هذا كيكون عندها لي راسين في لو سول، يعني من لي راسين كتمشي كتطلع لي سيل مينيرو كتطلع له ياك. عاد ملي من بعد بخي كتصايب لي فوي ديالها، ملي كتصايب لي فوي من هنا كتولي كدير بي اس يعني لا فوتوسينتيز وصافي لا بلونت كتولي كتكبر. هنايا الفورماسيون ديال لي راسين ادفونتيف كيكونوا باقيين صغار، يعني باقيين يلاه كيبداو يطلعوا بحال العريشه. الديفلوبمون دي راسين تري فورمي. هادشي اللي عندنا في هاد البارتي ديال لا فورماسيون دي راسين ادفونتيف. بالنسبه لي فورماسيون دي بورجون، الفورماسيون دي بورجون عندنا دو كا. كاينه لو كا ديال لي راسين و الكا ديال لي فوي. ما كتبتش فيهم والو تما حيت خليت داكشي صيفطو لكم في الوراق بلاتي نجبدها. بالنسبه للا فورماسيون ديال لي بورجون قالك اون بوتور ان فراغمون دو لا تيج كيكون هاز واحد البورجون اكسيلير. هذاك البورجون اكسيلير يعني الا مشينا حتى درنا واحد لا تيج بحال هكا كيكون غالبا هاز واحد البورجون اكسيلير. كيكون هاز البورجون اكسيلير ديالو. قالك هو من بعد ابخي ملي كيكونوا لي كونديسيون فافورابل كيدير لو ديفلوبمون. يعني ولا مشى حتى دار لو ديفلوبمون راه غالبا غادي يعطيكم لي فوي اللي كيبداو يطلعوا هنايا. راه هادشي راه ساهل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. وقالك بور لي راسين لي فوي فو افوار لا نيو فورماسيون دي بورجون. هي في لو كا ديال لي راسين و لو كا ديال لي فوي. لو كا ديال لي راسين دابا قالك بان لو كا او نيفو دو بورجون كونتيان دي ميريستيم كي اسيغون لو ديفلوبمون دو لا راسين. يعني في لا راسين ديالو كيكون عنده لي ميريستيم في هنا يعني في لو سومي، يعني في لا راسين ديما كيكون عندنا هذاك الميريستيم. يعني الميريستيم هو اللي كيدير لنا لي ديفيزيون سيلولار، وهادوك لي ديفيزيون سيلولار كيديروا لينا لي تيسيو سبيسياليزي، وهادوك لي تيسيو سبيسياليزي هما اللي كيديروا كي اسيور لابسوربسيون كل اكزيلام والفلوه اللي كيكونوا تما، هما اللي كيبداو يطلعوا لينا لي سيل منها وداكشي. المهم بالنسبه للوكا ديال لي فوي بون بالنسبه لهاد القضيه ديال لي بورجون ادفونتيف شنو قال لك زعما في الكور هنايا في البوليكوبي قال لك بانه لي بورجون ادفونتيف سو ديفلوب جينيرالمون سون بروليفيراسيون دي كال. يعني لي بورجون عندهم لا كاباسيتي باش انهم يكبروا بلا ما يديروا لنا لي كال كنعرفوا على انهم هما اللي كيديروا هذيك لا ديفيزيون انارشيك. يعني عوض لا بلونط ما تطلع لينا واحد الكال داير بحال هكا، اش كدير؟ كتطلع لينا بورجون كيكون ادفونتيف. نورمالمون كنعرفوا بان لي راسين ادفونتيف هما اللي كيكونوا دايرين بحال هكا بحال شي رقه ديال هنا، غير هنا كيطلع لينا بورجون عالي سامبل، يعني ما فيهش سون بروليفيراسيون ديال لي كال. بروليفيراسيون تنبدل واقيلا الا ما كنتش. المهم دي كان لابتيتود دو لورغانوجينيز. بي ابخي كي دار لورغانوجينيز يعني شنو هو بورجون اكسيلار، شنو غادي يعطيكم اورغان. كيف قلت لكم قبيله كيعطينا لي فوي. هادشي اللي كاين بالنسبه
بالنسبه لهذه القضيه هذه وبالنسبه للبولاريتي ديالنا في النيو فورماسيون قالك pour les fragments de la tige et les feuilles les bourgeons se forment à la phase dirigée vers le bourgeon terminal. يعني كيقول لك بانه في هذا البولاريتي يعني كيفاش هذا البورجون اكسيلار غادي يطلع راه سي تو افي نورمال. لو بورجون اكسيلار غادي يجي طالع بالنسبه للبورجون تيرمينال كيكون هنايا في لو سومي. لو بورجون اكسيلار كيكون هنايا على ما لو بورجون اكسيلار غادي يطلع لينا هكا عوج راه ما يمكنش. دونك كيطلع لينا لو بورجون اكسيلار كيطلع كيشوف لو سومي. هاد الباراغراف ماليه غير زايده ما عرفتش علاش يعني راه سي نورمال. عمرك شتي لي غاسين طالعين مشوكين للفوق راه ما يمكنش. دونك هذه هي اللي كتسمى لا بولاريتي يعني لي زورغان اللي كيتصايبوا كل واحد عارف لو سونس فين غادي يمشي في الاتجاه ديالو فين غيمشي. راه ما يمكنش لي غاسين يطلعوا لينا الفوق وما يمكنش لي بورجون اكسيلير يشوفوا لتحت. دونك هاد البارتي هادي جاب لنا بحال راه غير زايده و وهاد القضيه هذه ديال لي زورغان قال لك لي افيك لي زوكسين يعني في لي زوكسين اكزوجين بوف انسيري لا بولاريتي دي زورغان دو نيو فورماسيون. صافي بي ابخي قال لك كومون بوتيغي مشيت للبيريود ديال البوتيراج كومون بوتيغي راه هادو خليتهم باش تشوفوهم في البي دي اف راه كاينين في الباج ما نكذبش عليكم واش الباج نيميرو 32 كاينه واحد البارتي ها هي جات تبان لكم هنايا كومون بوتيغي داير لك تيغي 2 3 4 5 6 شي 6 ديال لي تيغي وهنايا شي 5 ديال لي تيغي في البيريود ديال البوتيراج. قراوهم راجعوهم باش ما تقولش ما درتهمش معكم باش ما تقولوش باش نهار تلقاوهم في ليكزامان عاولوا على كلشي في ليكزامان ديال هاد المره هادي. بون غنمشيو لحاجه اخرى دابا درنا البوتيراج شفنا لا نيو فورماسيون. دونك لا بوتيراج اون جينيرال كيبدا بلي راسين ولا بلو بورجون اكسيلار كيطلع لينا لا اورغانوجينيز لورغانوجينيز سواء لي راسين سواء لي فوي باش كتطلع يعني لا بلونت يعني باش بو اسيميلي لو بوزوان ديالها. غنمشيو دابا للماركوطاج. الماركوطاج قال لك consiste à garder la bouture liée à la plante mère jusqu'à la formation de ses racines. C'est-à-dire قال لك بان هذاك البوتيراج اللي غنبغيو نصايبو حنايا كيكون اصلا باقي ليي مع لا بلونت مي كنخليوه حتى كيديفلوبي لي راسين ديالو. غالبا كيكون لاتيج ديالو سوتيران واللاتيج ديالو غادي تسناو حتى غادي يدير لي راسين ديالو هنايا ولا شي حاجه. سيتادير دابا هادي راه هي واحد اربر ياك راه ناسي اسمها المهم مايناش. هادي واحد الاربر وخدينا واحد البورجون ديالها ولو بورجون ديالها غرسناه تحت الارض. لو سول هذا راه سي لو سول وغرسناه تحت الارض. وشنو ربطناه يعني ربطنا لاتيج ديالها ربطناه تحت الارض وخلينا هنايا واحد السيبور اللي غادي يكون شادات منه وغنتسناو لا بلونت حتى غادي تطلع لي راسين ديالها. حدا تطلع لي راسين اون بو لو روبتوري يعني الا درتي لا روبتور صافي هنايا عاوتاني غتعطيك لو ميم انديفيدو بحال لاغبر ديالنا. هذا هو الماركوطاج. غير الماركوطاج في هذه الحاله هذه عنده جوج ديال لي كا. عنده لو كا الاول كنديرو في هذا لو تيب الاولاني هو هذا يعني كتشد واحد التيج بورجون اكسيلار ديال لا بلونت مير وكتغرسو سون راسيني سو سول. وعندنا الثانيه الماركوطاج ايريان. هذا الماركوطاج ايريان شنو كيدير كونسيست واحد لا بلونت كتشدها وكدير لها واحد لا سبستانس اللي كتكون اوميد. هذيك لا سبستانس اوميد كتخليها انفافوريز زعما البرولونجمون ديال لي راسين. سميتها سبستانس ايغروفيل هما سبستانس ايغروفيل. هادشي اللي كاين بالنسبه للماركوطاج. بوي ابخي البارتيه الثالثه اللي عندنا شفنا البوتيراج شفنا الماركوطاج. بقات لنا البارتيه الثالثه هو لو غريفاج. هذا لو غريفاج هذا انا شاك فيه بحال غيحط لينا منه شي حاجه ما عرفتش. بون la définition قال لك c'est une pratique agronomique consiste à planter dans un tissu un fragment d'organe ou d'organe qui contient des bourgeons de même individu ou d'individus différents. C'est-à-dire كنشدو واحد البارتيه ديال واحد سوا شي بارتي مورسو ديال تيسو ترونش شي حاجه بحال هكا كنشدوها كنزرعوها في شي في اورغان واحد اخر. باش نشرح لكم واحد القضيه دابا هنايا اللي كنت قلت لكم قبيله هنا حتى غنرجعوا ليها واحد ما عرفتش واش كنت كنمسح المهم ما عليناش فين ماركر. غنشرح لكم واحد اللعبه. ها انتم دابا في الكريفاج كاين عندنا
greffon, j'espère que tu vas les téléphone. Le greffon, هو هذاك البارتيه اللي غادي حنا غنزرعوها في واحد السيبور. و لو بورت greffe هو هذاك السيبور اللي غادي نزرعو فيه حنايا هاد الكريفون. صافي، يعني عندنا الكريفون و لو بورت غريف. هاد الشيء غادي نشوفوه من بعد. قال لك عندنا 3 تيب ديال لي غريف: اوتو غريف، اومو غريف، هيتيرو غريف. L'autogreffe, قال لك deux partenaires qui appartiennent au même individu. يعني جوج ديال لي بارتنير كينتميو لنفس الانديفيدو. L'homogreffe, قال لكم واحد جوج ديال البارتنير qui appartiennent aux différents individus. يعني واحد جايبو من عند هذاك البيرسون وهذاك الطرف الثاني جايبو من عند بيرسون اخر، ولكن دو ميم اسبيس. يعني خديتي واحد الطرف من هاد النعناعه وجبتي نعناع اخر وشديتيهم ولصقتيهم، هذا هو لو غريفاج. المهم عطيتكم اكزومبل بالنعناع زعما باش تفهموا، ولكن دو ميم اسبيس. يعني هو الاومو شي حاجه اومو يعني هوموجين. ايتيروغراف هي فاش كتلصق جوج ديال لي زانديفيدو ولكن دي سبيس ديفيرون، النعناع والشيبه. المهم جيسبر يبان لكم ليكزومبل. المهم هادشي اللي كاين في لا ديفينيسيون ديالو. قال لك في l'intérêt de la greffe, قال لك l'accélération de la maturation, la maturité de la reproduction, la propagation d'espèces aériennes. داكشي كي والو، راه ما دايرين شي دو. المهم حطيت لكم غير دو تيغي هنا باش ما نطولش نقرا لو ريست كاين. لي زانكونفينيون ديالو قال لك elle diminue longévité des arbres. يعني لي زاربر ما كيبقاوش يعيشوا بزاف. وقال لك لا ترانسميسيون ديال لي فيروس، حيت نورمالمون فاش كدير لو غريفاج كتلقى لنا واحد لا ترانسميسيون ديال لي فيروس ولا لي زاجون باثوجين، حيت كتكون القضيه شويه الا ما كانتش ستيريليزي وداكشي ليطا سانيتير ديالو طالع غادي يدير لك لي فيروس. وقال لك لاكيميلاسيون دي سبستانس توكسيك، حيت نورمالمون الى لا بلونت مير ما تعرفاتش على هذاك الغريفون اللي انت زرعتي فيها، غتحسبو بحال شي اجون باثوجين، وهذاك لاجون باثوجين غادي تخرج هي لاسبيرين ديالها وداك الشيء. المهم هذيك قصه وروايه اخرى، المهم ما عليناش. المهم لا كونفينيون ديال لي غريفاج ها هو. قال لك لي كونديسيون دو ريوسيت دو لا غريفاج، قال لك عندك جوج: سوا لو شوا دو غريفون سوا لابيليتي دو غريفون. قال لك هنايا لو شوا دو غريفون خاصو يكون على ليطا سانيتير مزيانه وكتبقى على ليبوك دو بريليفمون، يعني لو ستاد اللي كتاخد فيه هذاك المورسو ديال هذيك لا بلونط وكديرو فيها. و لابيليتي ديال الغريفون قال لك les deux végétaux faut qu'ils appartiennent au même genre. يعني هادوك لي دو اسبيس باش انه تكون واحد لا كومباتيبيليتي في لي غريفون ديالهم خاص يكونوا على الاقل كينتميو لو ميم جونغ ديالهم ولا لو ميم اسبيس ديالهم. قال لك utiliser des outils propres باش ما ديرش لا ترانسميسيون ديال لي فيروس وداكشي. وخاص يكون لو كونتاكت بارفيت اونتر لي دو اسبيس. يعني لو كونتاكت بارفيت يعني ملي كتجي تلصق شي حاجه المهم بحال دابا هو البورت غريف وكتجي كتلصق فيه هذاك لو غريفون، خاص داك لو سيرفاس دو كونتاكت تكون ملصقها مزيان باش هذيك بي ابري باش يعطيو لو كونتاكت ديالهم بجوج باش تكون لا كومونيكاسيون بيناتهم. وقال لك لو سوان ابري لو غريفاج، لو سوان ابري لو غريفاج بور ايفيتي داك لي ترانسميسيون ديال لي زاجون باثوجين. و بي ابري لي برينسيبال ميثود دو غريفاج غادي نديروها في فيديو جاي ان شاء الله. بون غنكمل لا كونتينياسيون ديال البارتي اللي كنت فيها، حيت كنت حبست لا فيديو باش نعرف شنو لي برينسيبال ميثود ديال الغريفاج. ميثود ناقصه اس ماشاش بي بي ام هي برينسيبال. بون بالنسبه للغريفاج قلنا بانه كيكون عندنا واحد البورت دو غريفون، بورت غريف هو لا باز ياك، وكنجيبو واحد لو غريفون يعني كيكون هو ديك البارتي اللي كنبغيو حنا نلصقو هذاك لو غريفون ديالنا. صافي هادشي اللي كاين، هذا هو لو غريفاج. بون ما عليناش لو غريفاج بالنسبه لينا في الكور ديالنا عطينا 8 ديال لي زيكزامبل: غريفاج اون انكلوزون، غريفاج بغريف اون شيت بيلدينغ، غريف اون فون، غريف اون انكروستاسيون، غريف غريف اون كورون، غريف à l'anglaise ou le greffe
بالنسبه للغريف اون ايكوزون حاولت ما امكن ما نكتبش، حاولت ندير شيما حيت الكتابه كاينه في بوليكوب، كلشي عنده بوليكوب، كاين بي دي اف ديالو الا بغيتو، ودرتو حتى في الريزومي، يعني كتبت حتى في الريزومي لو فيت بانه تشوفوا لا شيما احسن من انه ما ديروا الكتابه وداكشي. المهم لا شيما كيعقل عليهم احسن. بالنسبه للغريف اون ايكوزون شنو هو؟ هو واحد لا ميثود اللي كتخليك انك تاخذ واحد لو طرونش ديال واحد، كتشد واحد لاتيج ديال واحد لابلونط كيكون فيها لو بورجون اوكسيدال. اش كدير انت؟ كتقطع واحد طرونش بحال هكا، كتاخذ فيه لو بورجون اوكسيدال ديالك، هذا كيتسمى لوي، هذاك لو غريفون، هذاك التيب دو غريفون كيتسمى واحد لوي. هاد ليكوزون هذا قالك بانه كدير واحد لا كوبور اون تي، يعني اون تي، يعني كتضرب، كتشد لو بورت غريف ديالك كتضرب بالرازوار بحال هكا، يعني فيرتيكال في اوريزونتال، باش كتحل بحال ما بغيتي تحل واحد البويه صغيره، وكتجيب هذاك لوي ديالك اللي هو لو غريفون وكتشدو كدير ليه لانسيرسيون، يعني كتخشيه بوسط هذاك لو بورت غريفون، ومن بعد كدير لا ليغاتور ديالك. هادشي اللي كنقول لكم بالعربيه راه هو اللي كاين مكتوب تما بالفرنسي. صافي هادشي اللي كاين، يعني كتعقل على انها كدير واحد لا كوبور اون تي وكتشد لو غريفون ديالك وكتخشي هذيك لوفيرتور اللي درتي في لاتيج ديالك وكتسد عليها بليغاتور. هذه هي الغريف اون ايكوزون. بالنسبه للغريف اون شيب بيلدينغ سي لا ميم ميثود، هي لو غريف اون ايكوزون، غير هنا على الشيب بيلدينغ باش كناخذوا هنا كنديروا واحد لانسيرسيون، يعني كنديروا واحد لوفيرتور كتكون انكليني ياك، وعاد كنحيدوا الطرف كامل، يعني كتبقى هاد البارتي هادي كامله خاويه. هنايا الا خدينا بحال كتاخذ غير هذاك المورسو الفوقاني ياك، هو اللي كتخشي ديال لوي، عاد كتخشي هنا لا، كتجيب واحد البارتي كامله كتشدها هنايا كتخشي فيها هذاك لو بورجون اوكسيدال ديالك هنا، غيجي بحال هكا شتي. صافي عاوتاني كدير ليغاتور ديالك عاديه. دونك راه بحال الميثود اون ايكوزون، غير لا فاسون ديال لانسيرسيون ديال لو غريفون هي اللي كتختلف. دونك قالك هنا بان كتبدا واحد جوج ثلاثه، يعني كضرب هذا هو الاول، عاد كضرب لو طرونش الثاني عاد الثالث، هذا هو ثلاثه جو بونس الا ما كذبتش، الا ما غلطتش. كضرب هكا، كضرب اون بيزوتي ولا انكليني بحال هكا، كضرب الثاني هكا الثالثه بحال هكا. البنات اللي مولفين الكوزينه راه مولفين بخيزو كيلعبوا بخيزو راه عارفوا. المهم مليناش. الثانيه الثالثه قالك لو غريف اون فونت. لو غريف اون فونت شنو هو؟ هذه ميثود وحده اخرى. اش كدير؟ كناخذ لو بورت غريف هنا، يعني لاتيج ديالي ها هو، هذا هو لاتيج ياك، لاتيج ديالي كاين فواحد لو بو، هذاك لو بو هو الحبر، هذاك لو بو كيكون مخشي فيه، يعني هذا هو السيبور، هذا السيبور دو يعني البورت غريف ديالنا هو السيبور كيكون مخشي هنا، وهو هذا هو الغريفون. هذا الغريفون ديالنا اش قال لك؟ كيكون مضروب اون بيزوتي، يعني انكليني في التحت ديالو، يعني لاتيج كيكون في الاول بحال هكا، وكنشدو كنضربوه بحال هكا، يعني كيجي الراس ديالو بحال مقمقم شويه، يعني داخل هكا تريونغيلا، الراس ديالو كيكون تريونغيلا، وكنخشيو في هذاك لو بورت كاريف، يعني حتى البورت كاريف حتى هو كنشدو كنحلوه بشويه كتفرقو وكيتخشى. دونك هنايا كيقول لك بانه لانكونفينيون ديال هاد الغريف اون فونت هو انه هذاك لاسباس اللي كيبقى ما بين لو غريف و لو بورت كاريف يقدروا لي زانسيكت يجيو يتخشاو فيه، ولا لي فيروس، ولا يقدر يدير لينا شي مالادي ولا باثولوجي ولا شي حاجه. دونك هذا هو لو غريف اون فونت. دونك لو غريف اون انكروستاسيون. انكروستاسيون يعني شي حاجه كتشدها كتخشيها، يعني راه سي لا ميم ميثود. غريف اون فونت و غريف ديال الانكروستاسيون راه سي لا ميم، غير هذا لو غريف اون فونت لوفيرتور كتجينا في البورت غريف كتجينا الوسط، وهنايا كتجينا في الجنب، يعني لانكروستاسيون كتجينا في الجنب. إلا كان هذا هو لو بورت غريف، يعني لاتيج، هذا لاتيج، هذا راه هو لو غريفون. هذا لو غريفون كيدير لنا لانسيرسيون او نيفو دو لاتيج، كتكون عنده واحد هذاك لو طرونش ولا الضربه اللي درناها كتكون انكليني، يعني بحال هاد الاولى هنايا كانت على دو فاس، يعني كانت الاولى من اليمين ومن اليسار. هنا لا، غير اون سول فاس كضرب واحد الضربه انكليني صافي، وكتخشي هنايا وكدير ليها ليغاتور تا هو. هذه هي لو غريف اون
انكروستاسيون. دونك جوج لوني كيتشابهوا في لا ميثود ديال الانسيرسيون، والثاني كيتشابهوا حتى هما، غير هذا كتبقى غير على لا فاسون ديال الانسيرسيون. الثالثه غريف اون كورون سي لا ميم شوز بحال الغريف اون انكروستاسيون، سي لا ميم حتى هذا غير هو اون كورون يعني التاج. الكورون هو التاج، يعني بحال شي باط صغير كتبدا دير جاتكم بحال شي سميتو بحال شي كيكه فيها شي يعني. المهم ما عليناش، يعني كورون يعني يعقلوا على شي كيكه فيها شويات هي الكريف اون كورون وكدير ليها لانسيرسيون. هذه بالنسبه لي كدير غالبا بالنسبه لي زاربر اللي كيكونوا كبار، كيكون لو ترونك ديالهم مات، كدير لهم لانسيرسيون ديال بورت ديال لي كريف، كدير لهم لي كريف كيكونوا من لا ميم اسبيس ديالها باش لا بلونط ولا لاربر كتعاود عاوتاني كتكمل السيرفي ديالها، كتكمل لافي ديالها. بون لو كريف اون كورون عندنا لو كريف ا لونغليز. هاد لو كريف ا لونغليز كيكون على جوج الحوايج، كيكون سوا سامبل سوا كومبليكي. السامبل هو هذا، كنشدو لو كريفون ديالنا، الا شديتي كتقطعو انكليني وكتزيد لو بورت كريف حتى هو كيكون انكليني، يعني كيكونوا كيتلاقاو بحال هكا. هذا هو لو ميثود لا بلو سامبل. ولكن لو بلو كومبليكي سي انه فاش كتبدا تقطع فيه كدير واحد ما عرفتش كيفاش غنقول لكم، يعني واحد لانسيرسيون ما كتكونش قاده. بلاتي انا رسمها هنا، كتجي بحال هكا، يعني غيجي بحال واحد البوزل ما بين لو كريفون وهنا لي بورت كريف، يعني باش يجي يتركب لاخر في الاخر. هاد الكريف لونغليز كومبليكي كيكون بلو افيكاس على هذا، حيت علاش هنا بحال كتقول تو اوغمونت لا سيرفاس دو كونتاكت اكثر، فهمتي، وكيكون قاصح، كيكون كومباكت ما بيناتهم. المهم كاين هذا وكاين لو كريف اون بونت. بونت نورمالمون كنعرفو البونت هي القنطره. دونك هنا ملي كيكون عندنا شي دو اسبيس مباعدين كيكون التيج ديالهم مبعد، ياك اش كيديروا اون بونت كيجيو هادوك لي كريف بحال بغيتي تلصق لي دو تيج، وكتشد هادوك لي كريف ديالك كتبدا تلصقهم من الجناب وكتخلي القلب ديال لاتيج كيخليه الوسط اون كونتاكت. اش كيدير هنا بحال كترد لا كومونيكاسيون اونتر لي دو تيج، يعني عاد باش كتولي لينا عاوتاني كيرجع لينا لا فورماسيون ديال لي تيسيو كونديكتور، عاد كيرجع كومبيون، كيرجع كزيلان، كيرجع فلوين. ملي كيوليو كومباكت صافي ديك الساعه كتطلقهم كاع كيبقى يحتاج لهم. بي ابخي ليغاتور ديما ليغاتور. بي ابخي داك لو غريف اون باغ ابروش، يعني كيقربوا. اش كيوقع هنايا؟ هذا واحد لوبو، هذوك محلق، وكنشدو لي بلونط ديالنا كنربطوهم في واحد لا سيرفاس، ياك في واحد لا زون كنربطوهم. من بعد مده ملي كنعرفو بان هاد لا بلونط هادو مابقاوش لي بون لهاد لي بون ديالهم، اش كدير؟ الا شديتي هادي خليتيها نقولو هادي لا بلونط معمر ديتي هادي، صافي هادي حدك كتحيد ليها هذاك لو بون ديالها، صافي راه تقدر تكمل السيرفي ديالها. هاد لا بلونط بقات هنايا، فهمتي، يعني هادي كامله ولات بلونط اونتي، فهمتي، صافي ما غاديش تبقى تحتاج لو بون اخر. صافي نورمالمون هادو هما لي تيب ديال لي كراف اللي عندنا. هاد لي دو كراف يكوزون شي بلين كيتشابهو، هاد الثلاثه هادو واحد جوج ثلاثه كيتشابهو. اونغليز هذاك راه بوحدو، لو بونت وهذا يعني راه ساهل ملي تحضر. وكا عطاكم لي شيما ولا عطاكم شي طابلو ولا شي حاجه، راه الا كنتو شايفين لي شيما بحال هكا راه يقدر يجي لكم ساهل. المهم بقاو لينا 3 تيتر باش نساليو هاد البارتي هادي، لي زاسبي ستركتورو، لانكومباتيبيليتي و لي شيمير. باش نشرح لكم هاد جوج دغيا. لانكومباتيبيليتي سيتادير ملي كنديرو لو غريفون ديالنا كنلصقو لي دو بلونط، كنلصقو لو غريفون لو بورت غريف ديالنا، اش كيوقع؟ شي مرات ما كتكونش لانكومباتيبيليتي، يعني التوافق ما بيناتهم. ملي ما كيبقاش التوافق ما بيناتهم، ما تفاهموش، بحال شي بنت مع دري ما تفاهموش على واحد الحاجه. دونك هادوك البورت غريف ولا غريفون ملي ما تفاهموش كيوقع؟ شكون اللي غادي يموت في الاصل؟ نورمالمون لو غريفون ديالنا هو اللي غيموت. علاش؟ حيت هو اللي غادي يكون ديبون على هذاك لو بورت غريف ديالنا، حيت ديجا لو بورت غريف كيكون غالبا اون راسيني، يعني عنده لي راسين ديالو. دونك تما كيقدروا يكونوا لي كان، يقدروا يكونوا ما عرفتش جو سي با لي سيلول مور، غادي يوليو لي سيلول عندك مور ما يبقاوش خدامين. نورمالمون لا، نورمالمون لي كان ما غاديش يكونوا، حيت ملي كيكونوا لي كان
يعني بحال كتبدا لا سيلول تخدم وكتعطيها هذاك لي ديفيزيون دونك ما غاديش يكونوا لي كان في لانكومباتيبيليتي. ولي شيمير هي فاش كتخرج في شي فورماسيون اللي ماشي هي هذيك اللي زعما نشوف لكم هنا. Les chimères, il y a un organisme constitué d'un mosaïque de deux espèces ou plusieurs tissus génétiquement différents. chimère هي شي حاجة hybride يعني ملقمة، يعني كتلقى بأن التيسو ديالها فيه ديفيرون تيب دو سيلول اللي كيكونوا مختلفين جينيتيكمون. هما راه لي ميم سيلول كيديروا لو ميم فونكسيونمون، مي الجينيتيك ديالهم ماشي بحال هادي سيلول غوز وهادي سيلول فيرت، ولكن هما عندهم الميم فونكسيونمون ولكن ما كيتشابهوش. نورمالمون هما لي شيمير دو كراف. دونك عاد نرجعو لي زاسبي ستركتورال. لي زاسبي ستركتورال قالك زعما شنو كيطرا ملي كنلصقو لو غريفور مع لو بورت غريف، شنو كيبدا يطرا لينا. كاينه واحد الباراغراف كبيره تما، المهم انا ما عزيزش عليا، عزيز عليا نفهم ونشد داكشي. المهم درتها سو فورم دي تيتر. شنو هما؟ الفورماسيون دان كال سيلولار، يعني ملي البورت غريف مع لو غريفون كيتوافقوا كيبداو لا ريجينيراسيون ديال لي سيلول كيبداو يديروا ديفيزيون كيبداو يعطيونا دي سيلول، دونك غيعطينا ديفيزيون انارشيك. هذاك انارشيك هما لي كار ياك. عاد عندك ايتابليسمون دو لا كومونيكاسيون، يعني ايتابليسمون دو لا كومونيكاسيون سيتادير يعني لي سيلول ديال لي بورت غريف كيوليو كيتوافقوا مع لي سيلول ديال الغريفون. اش كيطرا؟ كيبداو يتلاقاو، كيجيو لينا لي ديسموزون كنعرفوهم هما دوك التيوبات الصغيورين اللي كيديروا لينا لا كومونيكاسيون اونتر لي دو سيلول. كتكون عندك سيلول بحال هكا والسيلول فوازين حداها، هادي باش تدو مع هادي خاصها لي ديسموزون قوادس باش كيبداو يهضروا بيناتهم صافي هما هادوك. لا ديفيرونسياسيون دو تيسو كوندكتور، يعني لي تيسو كوندكتور هانتوما صنباطين ديال زمان. La différenciation des tissus conducteurs. Les tissus conducteurs, كنعرفوا بأنهم هما الكزيلام والفلوان. إلا غيديروا لنا الديفيرونسياسيون ديالهم صافي غادي يتوافقوا لي دو تيب دو سيلول، يعني لي الفوق واللي تحت. لو غريفون كيكون فوق ولو بورت غريف كيكون تحت. عاد الفورماسيون دي نوفو كومبيون وعاد لا كونيكسيون دو غريف بلوس لا بورت غريف. صافي يعني من هنا يصاوبوا في ابخي كتولي لا كومونيكاسيون، يعني داكشي اللي غيطلع من التحت غادي يمشي ويطلع حتى الفوق، وداكشي اللي كان الفوق غيهبط لينا حتى لتحت. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد البارتي هادي. بون بيان غتبقى لينا البارتي ديال المود دو في دو فيجيتو سوبيريور. جيسبر نكملوها.